Okay، اللي يفوز اربع مرات. يفوز اربعه. مشعل player 1 side، سيان player 2 side. حول على ال game. نشوف الحين winners final. اخ، هذا موريجان points مو بعوايده. تفاجأت انا، صح كلامك، مورجان point. وين؟ وماجنيتو ثاني شخصيه. صح كلامك. اوه، وضع الطاقه. والله يزعل، والله يزعل، والله يزعل. lock down مو طبيعي. هذا دوم تو دش، ها دوم تو دش. ال hard tag كان خطا صراحه. بس شو يسوي؟ هو اعتفس وحتى ال YOLO ما لحق. مو مشكله، خل يموت ماجنيتو ويدش دوم عادي يعني. شوف فينيكس ايش راح يسوي فينيكس؟ فينيكس ما عنده power خلاص، ما عنده ميتر. شنو ايش بتسوي؟ ال hard tag كان خطا. لحظه لحظه، اشحن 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 يا ولد. صدق اتوقع اني حزتها كانت تسوى انه يقط السوبر عشان يذبح. صح، يتعامل اسهل مع يعني من غير غير فينيكس. من غير شو اسمها موريجن، يقدر على غير الاقل موريجن، يلعب keep away نوعا ما زين ويجيبها بالصدها. اوه لا، game 1 شين. لو قاط السوبر تو ذابح احسن، بس يلا ما عليه، خلينا نشوف في حل. شوف قلت لك هو زين ماخذ له كورس بامريكا يعني بس مستعد زين. وايد. اي يعني قاعد لعب ب NCR، حتى بعد باليابان ما لعب، اتوقع مع ال community مال مارفل هناك، يعني هم community هم زين. لعب معاهم. اذا ماني غلطان اي. حاليا مشعل متوهق وايد، ما يعرف شلون يسوي. YOLO foot ال YOLO. dive. اللي اول مره اشوف الشباب يشجعون ال YOLO. reset ممتاز. كانت gutsy. حدها risk، حدها risk، بس الحين ما يقدر يسويها مره ثانيه. نسيان شافه. TAC يدخل فينيكس. اوه، كنا راحت عليك يا مشعل. ليش؟ hard tag. hard tag، يلا. اي شيء بس اشعل. باقي الميتر يا باقي الله. الميتر، باقي الميتر. فينيكس انفيرنو اللي هو اذبح اللي اكو اللي ماكو. protect from man. يقدر يسوي ال infinite مالها بس. خلي يصيده هو أول خلي شيء. يصيده. happy birthday حبيبي مشعل، يا الهي. يقلبها من غير. اول مره اشوف الناس يشجعون فينيكس، اول مره اشوف الناس يشجعون فينيكس. شيء غلط حده. ما يصير. شيء حده مو طبيعي. الناس قاعد يشجعون فينيكس. People are cheering for People are Phoenix. cheering for Phoenix, guys. First time ever in history of Marvel. انا فينيكس صارت حبيبتي الكل الحين. والله موريجن مصيبه. الحين 1-1 عدل؟ 1-1 الحين. كل واحد لازم يفوز ثلاث game. صدق عاد ال counter هذا خوش حل. حق شنو؟ حق ال fireball games، لانه يوخر اذا ازق في يسوي ال counter. ال fireball تعتبر اول طقه. هو ال counter حق كل شيء، projectile و physical. Okay، عبالي بس physical. لا لا، حتى projectile. بس بتسوي عقبها؟ يعني super و safe tag واي شيء انه ما اموت. لا لا، غلط، كان المفروض يهده، المفروض كان يهده. طبعا ما يسوي. الله، بس شنو عنده اربع سوبرات. يعني هل يقدر يشحن ميتر ولا لا؟ حلوه. ومشعل يبدل tag ممتاز ويبلش سلام. infinite، يا الله ممتاز. لا، ويبوش ال loop الثالث. يبوش. يبوش ال loop الثالث، ما يخالف، شحن ضمن 500 500. بس ها، بس احنا شفنا ان زيان يقدر يسوي. حلوه، pick up ممتاز. مشعل يثبت جدارته. احنا شفنا ان زيان يقدر يسوي شنو؟ يقدر يسوي ال combo مع سوبر اللي يسحب ال power. نشوف مشعل شو يسوي. اخ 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 اخ. دير بالك. شوف. لا يسحب. زيان ما عنده غير انه لا يسحب سوبرك. يا يسحب السوبر يا لأن يبي هو بس متعمد، تمام، هو تمام. متعمد. إيه. ال devil ضد ال devil. اوه، ال chip، ال chip مينون. run run run، وين الصد؟ يا الله. مشعل مشعل، بس اي شيء، اي شيء مشعل، قط اي شيء. burn. Burn flames. يا بس. جماعه، الناس يشجعون فينيكس. الناس تشجع فينيكس. بسور متحسب، قاعد يقول صار لي مليون سنة العب فينيكس، ما حد شجعني، معنى هالمرة يشجعون فينيكس، ليش؟ بيسوي ال infinite. بس خلينا نشوف، والله مشعل شكله قد كلمته، ها؟ خلينا نشوف. ما يندر، باقي له الحين جيمين، 2-1، مثل ما قلنا هذا best of 7. كني تكلمت مبكر شويه. للحين وراه درب يشحن. حاول انه يشحن كثر ما يقدر. مشعل قاعد يحاول يدخل على شين. يطق يطق يطق. يا سلام على مو زياد. صج. يا سلام. حلوه، good read. Good read. Ready؟ لا والله. حاول مشعل كثر ما يقدر انه يشحن، صعبة صعبة. والله. صعبة وايد. مشعل يحاول يضيع وقت ال Astral Vision، هل يقدر ولا ما هذا Astral Vision اسمه، صح؟ كنا Astral Vision، اذا ماني غلطان. هو سولف spam يعني ما هو سولف، هو مو Astral Vision، صح؟ لا GG. إلهي، GG. راحت. Okay. لا بس خلاص خلاص خلاص. اسرع من كذي overhead لو سمحتوا. 2 Capcom. 2-2 عدل. إيه. لو سمحتوا Capcom، نبي حق مورجان overhead اسرع من كذي، تستاهل. اي تستاهل overhead اسرع. تستاهل overhead ثاني بعد يعني. إيه، تستاهل. ثاني اسرع من كذي. لا صراحة اللعبة فيها شغلات balance ها مو مضبوط، لازم مورجان يكون اقوى لا شوي. إيه شوية بس شويه، لان تدري هو ما كانت مقصود انه يعني مورجان تلعب كذي، عرفت؟ فالحين لازم شنو يصير ال balance على هاللعب هذا، فشنو يقوون؟ عرفت؟ الحين مثل ما شفنا الدوم قاعد يندب حظه ويطق ويلطم، انا ايش دخلني بين السوفستين؟ دوم أوه، يلا! ولا كيولو، بس لا، حاش ال assist. والله العظيم انا انعميت. انا ما ادري ايش اطالع صراحه، بس اللي قاعد اطالع الميتر، الله يسلمك. الله، ذكي. زياد ذكي. نطره نطره. ذكي، واقف شورت. 3-2. Frame سريع. 3-2، باقي game واحد حق شيان. زيان بعد قاعد يبعد عن الفوز game واحد بس. ايه، والحين مشعل شكله بيغير فريقه، راح يحط درمامو؟ يدخل. لا لا لا، okay، يمكن كان يبي وقت يفكر فيه شويه. لا، احتمال انه منقي assist beam. مال صح. نفس اللي سواه. صح. ددفش. ددفش، إيه. هو اللي سوى الحركة هذه. ما بدانا نشوف. يبين. لا. يبين. لا، hidden missile، hidden missile. Hidden بس كان missile. لاحظ ال assist. عقب يت عقب يت عقب. Ready؟ وين؟ بس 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 بس، خلاص، هذا ماجنيتو ميت. الحين بدش دوم، وين اصد صج؟ هوشين سبوه موت. بوش، بس عادي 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 عادي، Astral Vision ثاني، ماكو مشاكل. ماكو اي مشكله، بس ال yellow فيها yellow، ما فيها yellow. بس شوف شوف، ترى يقدر يعني اذا ما تدوم، بس okay، يعني الحين باقي له تقريبا ميتر يترسه حق دارك فينيكس، وهي التذكره، تذكره الفوز بالنسبة له، بس طاف يعني خلاص. تذكره. Hard luck يا مشعل، ما يخالف، خذ جيمين. مشعل GG. خذ.